السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا بويشا في هذا الكورس جديد من لي فونكسيون ولا لي جينيراليتي سور لي فونكسيون بالنسبة أولى باكسيون سمات، وكذلك الناس ديال أولى باكسيون فيزيك والشعب العلمية الأخرى ممكن يشوفوا هذا الفيديو. كنا المرة اللي فاتت درنا هاد لي فونكسيون ماجوري مينوري اي بورني. شنو هي فونكسيون ماجوري؟ دالة مكبورة مصغورة محدودة. دابا غنشوفوا لي زيكستريموم. هادشي ديال هاد الفقره هادي هي غنشوفوا لي زيكستريموم ان شاء الله. شنو هما المطاريف ديال داله؟ وهذه واحد الفقره اللي هي مهمه بزاف من لي جينيراليتي سور لي فونكسيون. خصكم تعرفوا ان لي فونكسيون هما لي باز ديال الثانيه باك. عندكم اكثر من النص ديال المقرر غتقراو فيه شي حوايج على لي فونكسيون، فبالتالي خصك تكون تضبط لي فونكسيون. صافي. الوغ هاد الكور عطيو اهميه كبيره وحاولوا تفهموا مزيان لي نوسيون ديالو. خصني نشرح لكم بعدا شنو هو الفرق ما بين اكستريموم وما بين يعني فونكسيون كي ادمي ان اكستريموم وفونكسيون كي ماجوري. سمعوا معايا دابا غندير لكم واحد السامبليفيكاسيون عاد نبداو في لي ديفينيسيون وداكشي. قلت لكم ان اون فونكسيون ماجوري ولا مكبوره هي واحد الفونكسيون اللي مكتفوتش واحد الغيال. مثلا هذه اللي غنرسم لكم، مثلا كاين واحد الكرون تيم هنا ياك. مثلا هاد الفونكسيون اللي غنرسم لكم بالحمر دابا، هذه سي اون فونكسيون هو السي اف ماجوري باغ ام، لانه عندنا بور توت اكس ابارتونون ار، لا كانت هي معرفه في ار ولا ابارتونون دي اف، عندنا اف دو اكس est inférieur ou égal à m. Donc elle est majorée par m لأنه أي x خديتيه من هنا son image va être inférieure à grand m. أي x خديتيه من df son image غتكون inférieure à m. داكوغ مزيان. ولكن شنو هو اكستريموم؟ أنا نقول لكم شنو هو اكستريموم. لاحظوا معايا واحد الدالة، مثلا نرسم لكم دالة أخرى. شوفوا معايا المبيان ديال هاد الدالة اولا المنحنى ديال هاد الدالة. ها هادي دالة، المنحنى ديال الدالة سي اف. هادو ها هما، تخيلوا زعما هذا اللي بالحمر راه غادي مكيحبسش. هذا البوان هذا اللي الاحداثية ديالو اكس، مثلا اكس ان اف دو اكس ان، هذا ميطراف اولا اكستريموم. علاش؟ لانه ميطراف يعني بحال تقول ماكسيموم ولوكال. هو في هاد البلاصه هنايا كيتعتبر قمه، كذلك هنايا هذا حتى هو ميطراف، حتى هذا كيتعتبر ميطراف اكس 2 اف دو اكس 2. اذا الاكستريموم كنعرفوه بالاحداثيه ديالو الافصول الاورتوب لابسيس اي لوردوني. كذلك هذا ميطراف حتى هو عنده x3 y3 ولا f de x3. داكوغ هادو كيتسماو دي زيكستريموم. هما دي ماكسيموم اي دي مينيموم. يقدر يكونوا ماكسيموم على دي اف كامل ولا غير على واحد بارتي من دي اف. مثلا هنا اذا تحدينا في هاد البلاصه غير من هنا لهنا، فهاد اكس هاد اف دو اكس 1 سي ان ماكسيموم، وكاع لي زيماج صغر من هذا. الفرق بين فونكسيون كي ادمي ان اكستريموم وفونكسيون ماجوري كيما شفنا في الاول هو انه هاد الام هذا ماشي بالضروره يكون الصوره ديال شي عدد من دي اف، هو فقط ماكسيموم. الفونكسيون تقدر ما توصلوش كاع، تقدر ما تقيسوش ما تقاطعش معاه، يعني ما كاينش شي عدد اللي الصوره ديالو. اما ميطراف هو واحد الصوره ديال واحد العدد كاين في الدي اف. داكوغ يعني il existe واحد لونتيسيدون ديالو. هذا هو الفرق ما بين فونكسيون ماجوري باغ لاغور ولا باغ ان غيال، ولا هذاك الغيال سي ان ماكسيموم ديال لا فونكسيون. دابا غنتعرفوا على كيفاش نحددوا هاد المطاريف الى اخره. صافي فهمتوا دابا شنو هو ان اكستريموم. هذا هما لي زيكستريموم. وكاين دي فونكسيون اللي ما عندهمش ان اكستريموم، ماشي كاع لي فونكسيون عندهم اكستريموم، عندهم ميطراف. كاينه واحد الداله اللي غادا كتزايد قطعا ف ما كيكونش عندها واحد الميطراف، تكون من الموالاه فيني بلس لافيني. كاينه اللي كيكون عندها ميطراف. داكوغ دونك خليكم معايا باش نزيدو نفهمو مزيان لي زيكستريموم اشنا هما. شوفوا معايا لا ديفينيسيون. سوا اف اون فونكسيون نيميريك، دي اف هو لونسومبل دي ديفينيسيون ديالها. اكس 0 هو واحد العدد، واحد الاليمون من دي اف.
صافي مزيان. دونك on dit que نقول بأن f de x0 est la valeur maximale absolue ou le maximum absolu de la fonction f si pour tout x من df f de x inférieur à x0. حيت هادي c'est une valeur maximale ولكن absolue. كاين absolu كاين relative. اشرح لكم كيفاش الابسولو. مثلا هادو اللي رسمت لكم هنايا هادو سو سون دي ماكسيموم غولاتيف. علاش غولاتيف؟ هو نقدروا نقولوا هو الماكسيموم غولاتيف مينيموم غولاتيف هادو كلهم هما لي زيكستريموم. ولكن علاش نقولوا ماكسيموم غولاتيف؟ يعني هاد مثلا اف دي اكس 1 هذا هو ماكسيموم ولكن نسبي غولاتيف. هو ماكسيموم في هاد الانترفال مثلا هذا من هنا حتى لهنا هو ماكسيموم، ولكن ماشي ماكسيموم في الدي اف كامله. هذاك اللي يكون ماكسيموم في الدي اف كامله كنسميوه ماكسيموم ابسولو. هو نقولوا شنو ماكسيموم بالعربي؟ يعني هو قيمه قصوى مطلقه. صافي مثلا هذا الفونكسيون كدير بحال هكا وكتنزل، ما كاينش شي ماكسيموم اخر من غير هذا. بحال دابا هذا سي ان ماكسيموم ابسولو. هو حتى تيديروا x0 f de x0. donc f de x0 c'est un maximum absolu لانه كاع لي زيكس اللي كاينين في الدي اف لي زيماج ديالهم صغر من او يساوي f de x0. صافي. ولكن هادو اللي شفنا هنايا هادو سون دي ماكسيموم غولاتيف اي دي مينيموم غولاتيف. بحال دابا هذا سي ان مينيموم غولاتيف. هو قيمه دنويه نسبيه. قيمه دنيا نسبيه لانه نسبه الى حنا فين كاينين الانترفال فيه خدامين. لانه كاين واحد شوفوا ثاني هنايا راه دار لك تزيد تنزل، يعني كاين دي مينيموم اللي صغر منه. دونك هذا مينيموم نسبي غولاتيف ماشي مطلق، ماشي توتال ولا ابسولو في الانترفال دي اف كامله. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الشيء اللي كنهضر عليه. قضيه في شويه لغويه، يعني كنقولوا ماكسيموم ابسولو او لا قيمه قصويه مطلقه يعني على دي اف كامله. قيمه قصويه نسبيه يعني غير نسبيه، يعني غير نسبه الى الانترفال فين حنا كاينين، نسبه الى المجال اللي كنخدموا عليه. دونك ماكسيموم ابسولو كيكون بور توت اكس من دي اف اف دي اكس انفيريور ايكال اف دي اكس 0. شفتوا ماكسيموم ابسولو هذا كاع لي زيكس اللي من دي اف لي زيماج ديالهم صغار منه. On dit que f de x0 est une valeur maximale relative de la fonction f s'il existe un intervalle ouvert i centré en x0 et inclus dans df. Il y a un intervalle centré en x0. نشرح لكم هاد centré en x0. بحال دابا هنا x0 ناس نشوفوا شي واحد غولاتيف. دابا هنا مثلا هذا هو اللي كيلعب الدور ديال x0. مثلا نسميه x0 f de x0. S'il existe un intervalle centré en x0 مثلا هذا intervalle centre ديالو هو x0. نقدروا نديرو x0 moins r x0 plus r. Avec r c'est un rayé strictement positif. Donc هنا هذا c'est un intervalle centré. ها هو x0 moins r x0 plus r. Avec r هو الغايون ديال الانترفال. Intervalle ouvert centré en x0. المركز ديالو هو x0 avec r strictement positif. الا كان واحد المجال يقدر يكون كبير او صغير، المهم كاين واحد المجال الا اكزيست نقدروا نصغروا تيبقى ان اف ديك 0 هي اكبر قيمه كاينه في ذاك المجال. بحال دابا هنايا الا اختارنا اي مجال، هذا المجال هو اللي نسميوه اي. المجال هو اللي نسميوه اي. وهنا هادشي هو اللي كيقصدوا في الديفينيسيون ديال هنايا سي il existe un intervalle ouvert centré en x0 et inclus dans df tel que pour tout x من هذاك الاي ماشي من df غير في ذاك الاي عندنا f de x inférieur ou égal à f de x0. يعني f de x0 c'est un maximum ولكن فين؟ dans i. On dit que f de x0 est la valeur minimale absolue. نفس دابا نهضروا على valeur minimale absolue، نفس القضيه كان لكل x من df f de x supérieur à f de x0. وكنقولوا بلي f de x0 f de x0 est une valeur minimale relative
ديال لا فونكسيون اف الا كان il existe واحد l'intervalle ouvert i centré en x0 et inclus dans df tel que pour tout x f de x supérieur ou égal à x. Les valeurs minimales سمعوا معايا مزيان شوفوا هاد les valeurs minimales et maximales de la fonction f sont appelés les extrémums de f. هادشي اللي شرحت لكم في الاول. هذوك القيمات الدنويه والقصويه ديال الاف هما اللي كيتسموا المطاريف ديال الداله اف. هانتوما شوفوا باش تزيدوا تراجعوا اكثر. فوالا سواء هنا عندنا اف فونكسيون ديفيني في واحد الانترفال ا بي من ا حتى ل بي représenté par la figure هذه f de x1 est la valeur minimale absolue de la fonction f sur l'intervalle a. بحال دابا هنا f de x1 f de x1 شنو هو x1 هذا فوالا هذا كيتسمى valeur minimale absolue. valeur minimale absolue قيمة دنيا مطلقة لأن هي الصغيرة في القيم الدنيوية حيت كاينة هذه قيمة دنيوية قيمة دنيوية ولكن شنو هي اللي تحت مرة هي الصغيرة فيهم هي القيمة الدنيوية المطلقة. هذه ها هي f de x3 هي قيمة دنيوية سي فالور مينيمال غولاتيف لأنه هاد x 3 ليماج ديال f de x3 نقدروا نلقاو واحد الانترفال سونطريل اللي هاد f de x3 هي قيمة دنيوية فيه. وكذلك عاوتاني بالنسبة للجوج ديال القيم القصوى f de x2 هي القيمة القصوية المطلقة la valeur maximale absolue و f de x4 c'est une valeur maximale relative نسبية. شوفوا هاد l'exemple عندنا la fonction f définie sur R par f de x ديال هادي كيفاش نحددو المطاريف. دابا نشوفو هنا اكزومبل يعني كيفاش نحددو المطاريف ديال واحد الدالة. هاد الاكزومبل بلا ما نكتبو داكشي نشرحو لكم هو مكتوب هنايا. هانتوما دابا السؤال شنو هو مونطري عطاكم السؤال يقولك مونطري كو ان دومي est une valeur maximale est un extrémum est une valeur maximale absolue ديال f ومونطري كو ولا تديرو نكتبها لكم نيشان باش تشوفوني لي زيتاب كيفاش غادي نخدم هاد لا فونكسيون هادي. نحطها هنايا هو السؤال وندير لكم السؤال باش يبان لكم واضح داكشي. السؤال هو montrer que moins un demi est une valeur maximale absolue sur R de f sur R. وهنايا عاوتاني montrer que moins un demi est une valeur minimale absolue sur R de f sur de f sur R صراحة قلبتهم هنا sur valeur absolue de f sur R حتى بالنسبة للفوقاني. دونك بالنسبة لا ريبونس هانتوما باش نبينوا ان ان دومي ولا واحد على جوج هي قيمة قصوى مطلقة ديال اف خصني نبين ان اف دي اكس صغر من واحد على جوج. اذا فوالا نديكلاريو فوالا سوا اكس من ار وغنخدمو كيما خصنا نبينو هادشي بور توت اكس من ار غنديرو اف دو اكس موان ان دومي. ديما تبغيو تبينوا شي حاجه لكل اكس من ار حنا باغيين نبينوا لكل اكس من ار اف دو اكس صغر من واحد على جوج. دونك ديما تبغيو تبينوا شي حاجه لكل اكس من ار ولا لكل ان من ان ولا نقولوا في الاول سوا اكس من ار ديكلاريو لا فاريابل ديالو اف دو اكس هي اكس سور اكس كاري بلس 1. هنا عندنا ان دومي خصني نبين هادشي صغر من الزيرو. كنبغيو نقارنوا جوج اعداد كنديروا الطرح اللي تعلمتوها في اعدادي وانا نقارنوا اف دو اكس مع ان دومي. دونك غنديروا الطرح ديالهم ولا لا ديفيرونس. دونك هادشي سي 2 اكس موان اكس كاري موان 1 sur 2 فاكتور x كاري بلس 1 المقام موجب. دونك بقى لي غير البسط نشوف كيفاش
سميتو ندرسو. ايكال هادي سي موان اكس كاري موان 2 اكس بلس 1. حتى ديك الفوقانية راها سميتها حنا خصنا دابا الاشاره ديال هادشي اللي حسبناه. الفوق راه هاديك راه اكس موان زان تو كاري مستطابقه هاديك دو فاكتور اكس كاري بلس 1. هادشي كيما كتشوفوا راه صغر من الزيرو بور تو اكس من ار. دونك بور تو اكس من ار اف دو اكس انفيريور او ايكال ا ان دومي، لان هادشي انفيريور او ايكال ا زيرو، لانه الا كان اكس هو بواحد يكون ايكال زيرو. مزيان لاحظوا معايا هاد اف هادي هادشي واش كيعني؟ واش هادشي كيعني ان ان دومي est un extrêmement او لا c'est un maximum absolu ولا c'est un maximum absolu؟ لا لا علاش؟ لانه شنو كتقول لنا لا ديفينيسيون؟ نرجعوا ليها دابا باش تشوفوها بعينيك. لا ديفينيسيون كتقول لنا انه هذاك العدد اللي كيكون ماكسيموم خصو يكون الصوره ديال واحد العدد كاين في الدي اف، يعني اف دو اكس انفيريور اف ديال واحد العدد. دونك خصنا نبينوا ان هذا واحد على جوج هو الصوره ديال واحد العدد كاين في الدي اف اللي هي اغ. ايوا الا جينا نعرفوا، الا جينا نشوفوا التعبير ديال الداله ديالنا، التعبير ديالها هو هذا اف دو اكس ايكال اكس سور اكس كاري بلس 1. كيبان لنا انه العدد اللي الصوره ديالو هي واحد، هو واحد على جوج هو واحد، حيت واحد على واحد وكاري زائد واحد هي واحد على جوج. دونك هاد واحد على جوج هو كتبان هنا هو اف دو 1، يعني اف دو اكس يعني بور تو اكس من ار اف دو اكس انفيريور او ايكال اف دو 1. وحسب لا ديفينيسيون اللي قلت لكم يمكن نقولوا ان الوغ اذا un demi est un maximum، هو extrêmement مطرف، ولكن إن نوع ديال المطارف هو ماكسيموم ابسولو. علاش ابسولو؟ لأن هادشي فغي دون لونسومبل دو ديفينيسيون تو اونتي، يعني هو معرف على دي اف كامله. هادشي الغولاسيون صحيحه من اجل الدي اف كامله. ملي كتكون صحيحه غير من واحد الانترفال من الدي اف فهنا كيتسمى ان ماكسيموم غولاتيف absolu de f sur r, ou un maximum absolu de la fonction f. Ça y est, c'est ça. D'abord, moins 1,5 est un minimum. Moins 1,5 est un minimum absolu. بالنسبة باش نبينو انه ان مينيموم، دونك غنديرو نفس القضية، غنديرو اف دو اكس، نديرو الطرح باش نبينو ان اف دو اكس كبر من واحد ناقص واحد على جوج. دونك غنديرو الطرح، نديرو اف دو اكس اي فوالا اف دو اكس غنقصو منها شنو؟ ناقص واحد على جوج. اتونسيون دونك غتولي لنا اف دو اكس زائد واحد على جوج. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس على اكس او كاري زائد واحد على جوج. هادي نجي نديرو السين ديالها، شوفو واش موجبات هادي باش شنو 2 اكس بلس اكس كاري بلس 1 سور 2 facteurs x carré plus 1. مزيان. هادي راه هي x كاري زائد جوج x زائد واحد اللي هي مستطابقة هامة، هي x زائد واحد لو تو او كاري. فوالا هادشي إلي سوبيريور او ايكال زيرو. علاش قلت او ايكال زيرو؟ لأنه لو كان x هو ناقص واحد غتكون ايكال زيرو. دونك هنا هادشي غادي يثبت لنا أنه لكل x من ار بيان سور غادي بوزيتيف لكل اكس من ار، الطرح بوزيتيف لكل اكس من ار. دونك اف دو اكس زائد واحد على جوج كبر من زيرو، يعني اف دو اكس كبر من ناقص واحد على جوج. بالتالي هادشي كيعني انه موان ان دومي est un minimum absolu de f. بلا ما نقول سيغ ار لانه مينيموم ابسولو تيكون سيغ الدومين ديفينيسيون كامل. مزيان. دونك حنا فهمنا هاد ليكزومبل هذا انا خدمته لكم، وشوفوا هاد الغومارك قلتهم لكم من قبل. ne jamais confondre minorant et minimum.
مينورون ماشي هو مينيموم، راه قلتها لكم قبيله. مينورون هو ملي كنقولوا فونكسيون مينوري مصغوره، راه ما تخلطوش ما بين مينورون et minimum ديال اون فونكسيون. Le minimum d'une fonction est un minorant qui admet un antécédent. فهمتي؟ المينيموم ديال شي فونكسيون هو واحد المينورون ولكن عنده انتيسيدون، يعني كاين واحد اكس اللي الصوره ديالو هو داك المينورون. Autrement dit, le réel m est une valeur minimale de f sur i. Donc voilà, pour tout x من i f de x plus à 1 il existe x0 من i tel que f de x m هو f ديال واحد x0. صافي شوفوا هاد الرمارك فهموهم مزيان، عندكم هاد لابليكاسيون تقدروا تطبقوا عليها. او فيديو الجاي نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال كيلكو فونكسيون فيزوال، نديرو شو يعني التمثيل المبياني ديال بعض الدوال الاعتياديه. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله.